بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین، سورۃ المائدہ کے 8 رکوع مکمل ہو گئے ہیں ہمارے. اب ہم سورۃ المائدہ کا رکوع نمبر 9 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس میں شامل ہو جائیے. سورۃ المائدہ کا رکوع نمبر 9 یہاں سے شروع ہو رہا ہے. یہ جہاں پہ آپ کو کرسر کا نشان نظر آ رہا ہے، یہاں سے رکوع نمبر 9 شروع ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین یہ جو زینہ ہے اس کو اس تا کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے. لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا من الذین هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم
والكفار والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. ये गुन्ने करके इनको पढ़ना है। इन कुंतुम मुमिनीन। वइज़ा नादैतुम इलस्सलाति इत्तखज़ूहा इलस्सलाति इत्तखज़ूहा हुज़ुवन व लइबा। हुज़ुवन व लइबा ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك قل هل أنبئكم
بشر من ذلك أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وترى كثيرا منهم يسارعون
फिल इस्मी वल उद्वानी वल उद्वानी व अक्लिहिमुस्सुह व अक्लिहिमुस्सुहत लबिअस मा कानू यअमलून। लौला यनहाहुमुर रब्बानियून वल अहबारु अन कौलिहिमुल इस्मा व अक्लिहिमुस्सुहत लबिअस मा कानू यस्नऊन। वक़ालतिल यहूद यदुल्लाहि मग़लूलह गुल्लत ऐदीहिम वलुइनू बिमा क़ालू। यहां पे भी वक्फे लाजिम है। ये आप देख रहे हैं वक्फे लाजिम लिखा हुआ है, तो यहां पे रुकना जरूरी है। बल यदाहु बल यदाहु मबसूततानी युन्फिकु कैफ यशा वला यजीदन्ना कसीरम मिनहुम मा उन्जिला इलैका मिर रब्बिका तुग़याना व कुफ्रा। व अलक़ैना बैनहुमुल अदावता वल बग़दाअ इला यौमिल क़ियामह
كلما أوقدوا نارا للحرب أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم
ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقصدة وكثير منهم ساء ما كانوا يعملون. ये कानू लगा गया हूं, सॉरी. साअ मा यअमलून. ये नाज़रीन सूरतुल माइदा के 9 रुकू यहाँ मुकम्मल हो गए हैं. अब हम सूरतुल माइदा का रुकू नंबर 10 शुरू कर रहे हैं. मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको अच्छे तरीके से सुनेंगे और याद करेंगे. अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की और इस पर अमल करने की तौफीक. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين